الشهر يا قليله وراي عياد البيلا، الله يرحم المايدي والله يرحم المايدي. يا ودي يا ودي، واللي عنده الدريه ويجوز البكالوريا يلزم دروس خصوصية ويلزم لك الصوردي، يا ويلزم لك الصوردي. يا ودي يا ودي، غير الحسد والغيرة والناس فيها تعس، كرهت من هاد السيرة والعين تكودي، يا والعين تكودي. يا ودي يا ودي. الحفل تاع اليوم c'est الحفل يعني الثاني اللي درتو في وهران. بدينا 2022 مع ال public ديالنا في وهران في هذا le théâtre. ال théâtre هذا ما كنتش نعرفو، كنت سامع به، وكي جيت هنايا شفت باللي كاين يعني كاع واش لازم pour faire un bon concert. Et donc on a fait un concert، mais كنت وحدي sur scène ب la guitare، وكان معايا لعب قبلي نسيم دندان، ال projet دندانه. Donc c'est صاحبي نعرفو depuis longtemps، on a fait de la musique ensemble. Donc franchement ال public كان حسيت باللي ça fait longtemps ما كانش des concerts في الجزائر، ما كانش des événements وين on s'exprime، وين نحو شوية على خاطرنا وكذا. La période هذه تاع la pandémie شغل قاستنا بزاف، وانا جيت يعني ما جيتش pour le concert، جيت juste باش نشوف العجوز يما، وقلت في طريقي ندير des concerts. Donc هادو des petits concerts هكذا في وهران، لعبت في اضرار، في تيميمون، يعني بلا غير جازو incroyablement، يعني c'était ça demandait pas grand-chose. رحت الاضرار قلت لهم جيبوا لي غير une sono، شوية la sécurité، وندير لهم يعني concert مجاني. هنا في وهران درنا des accès و c'était pas très، c'est un endroit فيه غير 120، 120 personnes، deux fois درناه البارح واليوم، وكانت une ambiance vraiment extraordinaire et on a partagé un moment que je vais garder، je l'ai enregistré، il sera sur internet ان شاء الله. واش نقول لكم، ان شاء الله on va retrouver هذيك الحياه، هذيك la joie de vivre و partager des moments incroyables avec le public، parce que توحشناها هاد les moments هادو. دينار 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 دينار، ويلزم لك دينار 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 دينار، يا ويلزم دينار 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 دينار، يلزم لك دينار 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 دينار. ال public تاع وهران يا اخي على بالك c'est une valeur sûre. عندك كي نكون في الجزائر نتوحش نجي لوهران، كي نكون في وهران نتوحش نروح للجزائر. Donc في وهران كاين على بالكم c'est بلاد الفن هنايا، c'est surtout que quand on parle de قناوه ولا راي ولا ملحون، على بالك هنايا عندك la réaction تاع ال public elle est directement، يفهموا exactement les codes هذوما. Et donc franchement كنا 120، on dirait on était 120 000 والله العظيم. يعطيكم الصحة وشكرا، وإن شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. One love.